زغرتي يا انشراح. اللي طلعونا منها من. طلع غبرتها وصلت للشارع. عمر زيح يا عمر. عشان ابين بعد التلفزيون يعني. والله بثانية نزلت. هذا الحكي الصح.